مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامجكم نصيحة طبيب. حديثنا اليوم سيكون عن مشكلة قد يراها البعض مجرد إزعاج ليلي، لكنها في الحقيقة قد تخفي وراءها ما هو أخطر بكثير. إنها مشكلة الشخير عند البالغين، ذلك الصوت المزعج اللي يسبب الإحراج لصاحبه ويؤرق شريكه في النوم، وربما يحرمه من الراحة الليلية. كثير من الناس يشخرون بين الحين والآخر، لكن عندما يصبح الشخير عادة مستمرة أو يرتبط بأعراض أخرى يتحول من مجرد صوت إلى إنذار طبي يستحق الاهتمام. طيب، ما هو الشخير؟ ببساطة هو صوت يحدث عندما يمر الهواء أثناء التنفس عبر أنسجة مرتخية في الجزء الخلفي من الحلق. تهتز هذه الأنسجة وتصدر الصوت المعروف، لكن ما يبدو للبعض مجرد اهتزاز طبيعي قد يكون علامة على ضيق المجرى الهوائي أثناء النوم. وهنا تكمن المشكلة، لأن الشخير أحياناً يرتبط باضطراب أخطر بكثير يعرف بانقطاع النفس الانسدادي النومي، وهو توقف متكرر التنفس أثناء النوم يؤدي إلى تقطعه وإلى أعراض قد تهدد الصحة العامة. ليس كل من يشخر يعاني من هذا الاضطراب، لكن هناك علامات إذا اجتمعت مع الشخير وجب معها التوقف والتفكير. فإذا كان الشخص يتوقف عن التنفس لثواني أثناء النوم، أو ينهض فجأة وهو يلهث، أو كان يشعر بنعاس مفرط في النهار وصعوبة في التركيز، أو يشتكي من صداع صباحي والتهاب في الحلق عند الاستيقاظ، فهذه إشارات لا ينبغي تجاهلها. وتتضاعف احتمالية حدوث الشخير إذا اجتمعت عوامل الخطر، مثل كون المريض رجلاً، أو كونه يعاني من السمنة، أو لديه تاريخ عائلي للشخير أو توقف التنفس أثناء النوم. وهنا تجدر الإشارة إلى أن الشخير لا يقتصر ضرره على الصوت المزعج، فالأبحاث أثبتت أن الشخير المرتبط بانقطاع النفس الانسدادي يزيد من خطر الإصابة بارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب والسكتة الدماغية، كما يؤدي إلى نوم متقطع وغير مريح ينعكس على حياة الشخص في صورة إرهاق مستمر وعصبية وصعوبة في التركيز، بل وقد يكون سبب مباشر في زيادة معدلات حوادث السير نتيجة النعاس أثناء القيادة. ولكي يتم التشخيص بدقة، يبدأ الطبيب بأخذ التاريخ المرضي بالتفصيل. قد يطرح أسئلة ليس فقط على المريض وإنما أيضاً على شريكه في النوم لمعرفة نمط الشخير، ثم يجري فحصاً سريرياً للأنف والحلق، وقد يطلب تصويراً بالأشعة المقطعية أو الرنين المغناطيسي للكشف عن ضيق المجرى الهوائي أو وجود تشوهات مثل انحراف الحاجز. لكن الفحص الأهم في الحالات المشتبه بها هو دراسة النوم، وهنا يتم توصيل المريض بأجهزة خاصة أثناء النوم لتسجيل نشاط الدماغ ومستويات الأكسجين وحركة العينين والأطراف ونمط التنفس. وأحيانا تجرى هذه الدراسة في المنزل، لكن في الحالات الأكثر تعقيداً يكون من الضروري أن يبيت المريض ليلة كاملة في مختبر النوم. أما العلاج فيبدأ غالباً بتغييرات بسيطة في نمط الحياة. فقدان الوزن يساعد بشكل كبير على تحسين الشخير، خصوصاً إذا كان سببه تراكم الدهون حول الحلق. وتجنب الكحول قبل النوم، والنوم على أحد الجانبين بدل من الاستلقاء على الظهر، استخدام وسادة مناسبة، كلها خطوات قد تحدث فرق. وهناك حالات تتحسن كثيراً بمجرد علاج انسداد الأنف أو الحساسية المزمنة، لكن عندما لا تكفي هذه الخطوات نلجأ إلى أجهزة طبية مثل جهاز ضغط المجرى الهوائي الإيجابي المستمر المعروف بسيباب، وهو جهاز يضخ الهواء بضغط عالي ثابت إلى المجرى الهوائي أثناء النوم ليمنع انسداده. قد يجد بعض المرضى صعوبة في التكيف معه في البداية، لكنه يظل العلاج الأكثر فعالية في حالات انقطاع النفس النومي الشديد. وفي بعض الحالات يمكن استخدام أجهزة فموية تشبه واقيات الأسنان تعمل على دفع الفك السفلي واللسان قليلاً إلى الأمام لفتح المجرى الهوائي. وبعد ما تكلمنا عن تغييرات نمط الحياة والأجهزة الطبية، نصل إلى محور مهم جداً في علاج الشخير وانقطاع النفس النومي، وهو العلاج الجراحي. الجراحة لا تكون الخيار الأول دائماً، لكنها تصبح مطروحة في حالات محددة،
خصوصاً عندما يكون السبب تشريحياً واضح ويمكن تصحيحه. من أهم هذه العمليات الجراحية تصحيح الحاجز الأنفي، وهي عملية بسيطة نسبياً تهدف إلى إعادة الحاجز الأنفي إلى استقامته، مما يحسن مرور الهواء في الأنف. هناك أيضاً استئصال اللوزتين أو الزوائد الأنفية إذا كانت متضخمة وتسد مجرى الهواء. هذه الجراحات غالباً ما تجرى عند الشباب أو البالغين الأصغر سناً الذين لديهم تضخم واضح في هذه الأنسجة، لكن الجراحة الأكثر شيوعاً عند البالغين الذين يعانون من الشخير المزمن هي عملية تسمى توسيع مجرى الهواء العلوي. في بعض الحالات النادرة والشديدة من انقطاع النفس النومي، خاصة إذا كان المجرى الهوائي مسدوداً بشكل كامل أو لا يستجيب لأي علاج آخر سواء بالأجهزة مثل السيباب أو الجراحة التقليدية، قد يلجأ الأطباء إلى إجراء يسمى الشق الحنجري. هذا الإجراء يعتبر الملاذ الأخير، ويجرى عندما تكون حياة المريض معرضة للخطر بسبب انقطاع النفس المتكرر والشديد أثناء النوم. في الشق الحنجري يقوم الجراح بعمل فتحة صغيرة في مقدمة العنق مباشرة إلى داخل القصبة الهوائية، ويضع أنبوب للتنفس، وبذلك يتم تجاوز الانسداد المجرى الهوائي العلوي تماماً، ويصبح المريض قادر على التنفس بشكل طبيعي أثناء النوم دون انقطاع. صحيح أن هذه الطريقة فعالة جداً في القضاء على الشخير وانقطاع النفس، لكنها غير مريحة من الناحية العملية والاجتماعية، لأنها تحتاج إلى عناية يومية بالأنبوب وتنظيف مستمر، كما أن وجود فتحة دائمة في الرقبة قد يكون صعب التقبل للكثير من المرضى. ولهذا السبب لا يستخدم الشق الحنجري إلا في حالات نادرة جداً، مثل عندما يكون الانسداد شديد لدرجة تهدد الحياة، أو عندما تفشل كل الخيارات الأخرى. إذن نستطيع القول أن العلاج الجراحي يمثل الأمل للمرضى الذين لم يستجيبوا للعلاجات الأخرى أو لم يتحملوا الأجهزة الطبية، لكن من المهم أن يعرف المريض أن اختيار العملية المناسبة يعتمد على التشخيص الدقيق لكل حالة، ولا توجد عملية واحدة تناسب الجميع. وفي النهاية نصيحتي اليوم لكم: لا تهملوا الشخير المزمن، لأن ليس مجرد إزعاج ليلي، إنه أحياناً صرخة تحذيرية من الجسم تنبهنا إلى مشكلة صحية قد تكون خطيرة. استشيروا طبيبكم إذا لاحظتم أعراض مقلقة مع الشخير، ولا تنتظروا حتى تتفاقم الأمور. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من حلقة اليوم وتعرفتم على مشكلة الشخير وما قد تخفيه من خطورة على الصحة. تذكروا دائماً: صحتكم أمانة، والعناية بها تبدأ بالمعرفة. نلقاكم في الحلقة القادمة من برنامج نصيحة طبيب. مع السلامة.